سالو البنات، كنتمنى تكونوا بألف خير. هذا الفيديو ديال اليوم غنوريكم كيفيه ترتيب ديال البلاكارات ديال الكوزينه اي مجوره. مهم هنا كنت شريت شي علبات ديال الجاج، وانا من المفضلين عندي هما العلبات ديال الزاج حسن من البلاستيك. المهم هنا كان عندي بلاكار عامر بهذوك لي زاباري ديال الكيتشنيد كيف ما كتشوفوا هنا، هذوك اللي كيجيو مع لا ماشين. الكاس كان زايد عندي جوج الكيسان، واحد كاس زايد عندي. المهم كان تما مع الرمي، قررت لان سورتو قريب ليا البوطه، قريب لي الفران تما، فمن الاحسن نحط الحوايج اللي كنستعمل اكثر. حتى العجانه عندي تما، فهنا بديت كنحيدهم باش غادي نمسح بعد الاول البلاكارات مزيان، ونبدا نستف كاع داكشي اللي كنحتاجو. دونك هنا من بعد ما مسحت عندي غادي نختار لتحت. اختاريت انني ندير كاع دوك الحبوب ديال زريعه الكتان، ديال الشيا، ديال زريعه ديال العاديه، الكحله، اي حاجه كنستعملها باش كنديرها في الخبز، باش كنعجن الخبز، كنزوق بهم بزاف ديال الحوايج. الزعتر، اليازير كنحتاجهم غالبا هادو بكميه، حبوب اللي كنحتاج بكميه كثيره في النهار، يعني مثلا كنحتاجهم يوميا تقريبا. دونك كاينين الكبار اللي زوين عجبني في هادو هما كاينين الكبار وكاينين الصغار. المهم هنا هذه الكبيره فيهم كتكون على هذا الشكل، ملي كتحتاجوا شي حاجه كبيره. هذه الصغيره هنا درت فيها العلبه ديال الثومه، لان المجر الثاني اللي غادي ندير فيه غندير فيه العطريه، حيت ديجا عندي عطريه قريبه للبوطه. فهاد العطريه غير كنحطها تما، شي حوايج اللي كتحتاجوا ولكن ماشي بزاف، وشي حوايج اللي مدوبلين بحال بودره الثومه مدوبليه كنخليها تما. هنا شديت عندي القزبر يابس تما، حطيته في هذيك القرعه. هنا بديت كنستف العطريه الفوق، كندير دوك العطريه بحال التحميره، الكمون، الابزار وكاع داكشي اللي بكميه كونتيتي كبيره كنخليه اللور. اي بي كنشد دوك العلبات ديال الدجاج اللي جبتهم وكيحافظوا فريمون على العطريه، كتبقى فخاش. اوكي، هنا مشيت دوك الصغيورين حطيت فيهم شويه د الكوزه، القرفه، عواد، كاع داكشي اللي كيتحتاج ولكن بكميه قلال. اللور غادي تشوفوا نتما اي حاجه كنحتاجها كاينه تما. المهم شديت باش كيعاونوكم، كاينين الصغيورين وكاينين الكبار على حسب الكميه ديالكم من احتياجات ديالكم. صافي كيف ما كتشوفوا كلشي كاين في اي حاجه ديال العطريه كتسهل عليكم، كتشوفوا كلشي. هادي هما المميزات ديال الدجاج. دونك المجر الثالث غادي نشدو، غادي ندير فيه اي حاجه خاصه بالحلويات، بالكيكات، باي حاجه كنديرها. هنا سكر بودر، وعندي هنا شوكولا فيرميسيل، كاع داكشي اللي كتحتاج في الكيك، اي حاجه. هنا اللوز افيلي غنحطهم كاملين تما، غنستفهم مزيان باش غيبانوا ويعاونونا. المهم ديما اللور تحطوا اغلبيه، حاولوا تحطوا داكشي اللي ما كتحتاجوش بزاف. ابري في دوك ديال الدجاج غتقربوهم شويه باش يبانوا لكم بحال هكا. غنستف كل وحده حدا. تما حطيت حتى الزبيب اللي خاص كنبغي نديرو في كيكات شي مرات، حطيت اللوز فوق منه، اللوز طرافي صغار فوق منه، اللوز حبات، يعني اي حاجه خاصه بالحلويات. اللوز مطحون حيت ما عنديش كميه كبيره كنحطو في هذوك الصغار، يعني كيسهلوا عليكم بزاف. دونك فوالا، وانتم كتقادو، نتوما كيبان لكم الحاجه اللي كتستعملوها بزاف هي اللي كتجيبوها لقدام، اللي ما كتستعملوهاش بزاف كتحطوها اللور. هكا كنت كندير، كنصاوب وكنبعد فوالا. ابري كنحط في هذوك الصغيورين شي حوايج اللي ما عنديش بزاف، بحال مثلا هادو. فرقت ما بين هذوك الكبار وخليت واحد الفراغ فين نحط هذوك الصغار باش كلشي يبان. خص ضروري مادام حنا دايرين الدجاج باش داكشي يحافظ علينا وكلشي يبان، فخاص كلشي يبان بهذه الطريقه. فوالا كيف ما كتشوفوا كلشي ولا كيبان،
كلشي منظم، اي حاجه بغيتوها كتجيكم سهله. المجر الاخراني الفوقاني كاع اللي هو المجر الرابع اللي ما كنوصلش ليه بزاف، كاع دوك القراعي القدام اللي كانوا عندي قبل ما نشري هادو حطيتهم تما، حطيتهم في هذاك المنظم اللي كنت شريت، وغنحط فيه كاع دوك القراعي ديال الدجاج تما، باش شي نهار كتبغوا تحتاجوا شي حاجه تحطوها فيها وتحطوها في الثلاجه. المهم شي زيتون اي حاجه كتحتاجوه ما تلوحوش القراعي ديال الدجاج لانه مهمين. دونك انا من هادو اللي شريت زوينين حيت مرخمين فيهم هذيك الغلاقه مرخمه، زائد كلهم متساويين يعني كيبانوا كلهم من شكل واحد. هادوك اللي كنشوفهم من برا كنحافظ عليهم باش كنديرهم في الثلاجه الا ما كانش عندي، الا كان عندي هادو المرخمين عامرين. فوالا هنا البلاكار الثاني غندير فيه اي حاجه متعلقه بالروز، القطنيات يعني الحمص، العدس، اللوبيا، اي حاجه. دونك المجل الفوقاني درت فيه الروز، كسكسو، البلبوله، هذيك كانت عندي مساليه، هاد الشعريه ديال الحريره عيطوسه كانت عندي مساليه. مهم والتحت ديالها عند تما فين بديت كنحط وفين حطيت الحمص، اي قطنيات، الحمص، العدس، اللوبيا، كلشي تما. المهم المجل التحتاني كاع غادي يعني اللي قريب ليا بزاف اللي هو لتحت كاع نتما فين حطيت الدقيق، الشعير، القمح، اي حاجه خاصه بهذا الشيء حطيتها تما. في هذا المجر الثالث مشيت غادي نحط هذوك الحوايج ديال لي ماشين ديال كيتشنعيل وكاع داكشي اللي كنحتاجو تاع ميكس توسا غنحطوه هنايا. وكانت هذه هي النهايه ديال الفيديو ديالنا، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد درتو في القناه، وان شاء الله الفيديوهات اللي جايين احسن واحسن بالدعم ديالكم ان شاء الله. بيزو ا توت.